عام 1300 في بلدة فرنسية اسمها بيلفيل سورفي ولدت طفلة اسمها جان دي بالفيل. كان والد جان هو الوريث الوحيد لعائلة دي بالفيل الثرية والتي كانت تقيم في المنطقة منذ مئات السنين. توفي والد جان وهي في الثالثة من عمرها تاركا لها ميراث العائلة بأكمله. في 12 من عمرها تزوجت جين من شاب في 19 من عمره يدعى جيفري دي شاتوبراين. كان جيفري من نبلاء بريطانيا وورث أيضا عقارات كثيرة من عائلته. كان زواج جين من جيفري زواجا عاديا، وانتهى هذا الزواج بموت جيفري عام 1326. بعد موته بعامين عام 1328 تزوجت جين مرة أخرى، ولكن زواجها لم يستمر طويلا هذه المرة، لأن البابا يوحنا الثاني والعشرين ألغى هذا الزواج عام 1330. وخلال العام نفسه تزوجت جين مرة ثالثة. هذه المرة تزوجت شخصا يدعى أوليفيا دي كليسن الرابع، وهو من نبلاء بريطانيا أيضا وثري جدا، ولكن هذه المرة كان الزواج مختلفا جدا بالنسبة لجين. كان أوليفيا بنفس عمر جين تقريبا، وكان أرملا أيضا، لذلك فقد كانا ملائمين جدا كثنائي. لم يكن زواجهما مبنيا على التفاهم فحسب، بل كان سباق حب حقيقي بينهما. أنجبت جين من أوليفيا 5 أطفال: إيزابو، موريس، جين، أوليفيا الخامس، وغيوم. ولسوء الحظ لم تستمر سعادة جين وزوجها كثيرا. اندلعت حرب بين فرنسا وإنجلترا في بريطانيا عام 1341، وشارك أوليفيا في هذه الحرب إلى جانب دوق بريطانيا تشارلز دي بلوا المدعوم من فيليب السادس ملك فرنسا. في نوفمبر من عام 1342 كان أوليفيا مع مجموعة من اللوردات النبلاء في مدينة فين في منطقة بريطانيا. كانوا يدافعون عن المدينة ضد هجمات الإنجليز المتتالية. بعد 4 محاولات فاشلة استطاع الإنجليز اقتحام المدينة، وتم أسر أوليفيا من قبل الإنجليز. بعد شهرين فقط من هذه الحادثة، تحديدا في 19 من يناير عام 1343 وقعت هدنة ماليستروي بين إنجلترا وفرنسا، وتم إطلاق سراح أوليفيا بفدية. لم يرق الأمر لتشارلز دي بلوا دوق بريطانيا، لأنه كان يشتبه بحدوث مؤامرة في سقوط مدينة فان. كان يشك بأن الرجال لم يدافعوا عنها بما فيه الكفاية، وعندما طلب الإنجليز مبلغا قليلا من المال كفدية لإطلاق سراح أوليفيا، ازدادت شكوك تشارلز في حدوث خيانة وتسليم المدينة للإنجليز من قبل أوليفيا والنبلاء الذين كانوا معه. تمت دعوة أوليفيا مع 15 لوردا من لوردات بريطانيا النبلاء والذين كانوا في مدينة فان عند سقوطها للاحتفال بالهدنة، وخلال الحفل تم إلقاء القبض عليهم وأخذوا إلى باريس. ورغم عدم توافر أي دليل على خيانتهم تم إعدامهم بقطع رؤوسهم في 2 من أغسطس عام 1343 ومن غير أي محاكمة. علق جسم أوليفيا في باريس وأرسل رأسه إلى مدينة نانت لتعليقه هناك. عند وصول الخبر لجان غضبت غضبا شديدا وأقسمت على الانتقام لزوجها من دوق بريطانيا تشارلز دي بلوا ومن فيليب السادس ملك فرنسا. أخذت جين ابنيها غيوم وأوليفيا الخامس إلى مدينة نانت ليشاهدوا رأس أبيهم، وأخبرتهم أن ملك فرنسا وتشارلز دي بلوا هم من قتلوه. بعد ذلك عادت إلى مدينتها وباعت كل ما يمكن بيعه من أراضٍ وعقارات، وجمعت حولها مجموعة من أتباع زوجها المخلصين ومن أتباع النبلاء الآخرين الذين تم إعدامهم ومن المتعاطفين معها. ذهبت مع هؤلاء الرجال بزيارة لقلعة شخص يدعى غالوا دي لاهيوس. كان غالوا من المخلصين لتشارلز دي بلوا، لكن لم يكن خبر إعدام أوليفيا قد وصله بعد، لذلك استقبل جين في قلعته. انقلبت جين ورجالها على غالوا وقتلوا معظم رجال حاميته، وأبقوا عددا قليلا منهم لكي يروا ما حدث. أخذت جين كل شيء ذو قيمة من القلعة وانسحبت مع رجالها.
بعد ذلك اشترت بأموالها 3 سفن حربية وجهزتها، وانطلقت مع أسطولها الأسود إلى بحر المانش الذي يفصل فرنسا عن إنجلترا. وقفت جين ذات 43 عاما على سطح السفينة الرئيسية والتي أسمتها انتقامي، لتقوم بدور القرصانة ضد السفن التجارية التي تحمل العلم الفرنسي. بدأت جين باصطياد السفن الفرنسية، وفي كل مرة كانت تأمر رجالها بقتل معظم طاقم السفينة التي هاجموها بوحشية، وكانت تترك القليل من الناجين ليروا ما حدث ولتصل الأخبار لملك فرنسا. كان النبلاء الذين يقعون في قبضتها يعانون أكثر من غيرهم، ورغم إمكانية أخذ فدية كبيرة مقابل إطلاق سراحهم، إلا أن جين كانت تقطع رؤوسهم بنفسها بالفأس قبل إلقاء جثثهم في البحر. قوة جين هذه أكسبتها لقب لبوة بريطانيا. لم يقتصر انتقام جين على القرصنة فحسب، بل كانت سفنها تعبر بحر المانش حاملة المؤن للجيش الإنجليزي، كما كانت تقوم أيضا بمهاجمة بعض القرى الساحلية في نورماندي، وكتعبير عن امتنانهم لها منحها الإنجليز أراضٍ في المناطق التي كانوا يسيطرون عليها في بريطانيا. ورغم وفاة الملك فيليب عام 1350، إلا أن جين لم توقف حملتها ضد الفرنسيين. في إحدى المعارك قرب السواحل الفرنسية غرقت سفينة جين ومات ابنها جيوم، واختفت جين وابنها أوليفييه. تم العثور عليهما وإنقاذهما بعد 5 أيام من قبل أتباع الإنجليز في بريطانيا. بعد موت ابنها تركت جين حياة القراصنة وأنهت حملتها ضد الفرنسيين، والتي استمرت لمدة 13 عاما. عام 1356 تزوجت جين للمرة الرابعة. تزوجت لوردا إنجليزيا يدعى والتر بنتلي، وهو أحد النواب العسكريين لملك إنجلترا إدوارد الثالث. قضت جين بقية حياتها في قلعة مطلة على البحر على الساحل الجنوبي لبريطانيا، وماتت بسلام عام 1359. بعد موت جين استمر إرث عائلتها طويلا. ابنها أوليفييه ذهب إلى حرب في بريطانيا ضد عدو العائلة القديم تشارلز دي بلوا في معركة أوريل، حيث لقي تشارلز حتفه أخيرا. فقد أوليفييه عينه في هذه المعركة، وأصبح يلقب فيما بعد بالجزار. بوفاة تشارلز أخذ أوليفييه بثأر أبيه، وتصالح بعد ذلك مع الفرنسيين. وبحلول عام 1380 تم تعيين أوليفييه بمنصب كان يدعى في وقتها شرطي فرنسا، وهو يبدو اسم منصب متواضع، إلا أن هذا المنصب في الحقيقة يعني أنه كان كبير النبلاء أو رئيس الوزراء في المملكة، أي ثاني رجل في القوة والسلطة بعد الملك مباشرة. وعندما مات أوليفييه عام 1407 كان أغنى رجل في فرنسا، حتى أن الملك فرانسيس الأول الذي أصبح ملكا لفرنسا عام 1515 كان من سلالة أوليفييه، أي أن دم جين لبوة بريطانيا وزوجها أوليفييه الذي انتقمت له كان يجري في دم ملوك فرنسا منذ عام 1515 وحتى عام 1848.